السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خياتي في فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله. جيت وجبت لكم موديلات عراسي، موديلات للحفلات، شوفة، سهرات، يصلحوا لاي مناسبة. ان شاء الله ينالوا اعجابكم، وما تنسوش خياتي بدعمكم. ونبداو الفيديو على بركة الله. شوفوا لي هذا التونسي ما شاء الله في الاسود، محلاه، جاي ب la jupe حوته poisson، مطروز من الامام وفي الذراع وكذلك في الخلف، مطروز من الامام والحاشيه من تحت كامل بشقه حتى لفوق الركبة. شوفوا لي هذا الموديل ما شاء الله يصلح للشوفه العرضة، جاي في الكراب، ونقدر كذلك نخدموه في الساتان. شوفوا لي ديك الالوان وديك الطرزه ما شاء الله. كذلك هذا الموديل في القفطان، الوانه زاهيه والتطريزه ديالو ما شاء الله، يصلح للشوفه، يصلح للختانه، المناسبة خفيفة. كذلك هذا التونسي شوفوا لي الاناقة وما شاء الله مستور، ال veste باهيه تهبل، la jupe جاي كلوش ولا double cloche، عفوا double cloche. شوفوا لي هذا تاني الموديل جاي بالاورغونزا في الذراع، الوانه زاهيه، القعدة، الحفلة، للعيد يهبل. شوفوا لي هادوما تاني كلهم في القطيفه متنوعين ما شاء الله، يصلحوا لكل يوم، يصلحوا لاي مناسبة خفيفة. ركزوا لي على اللون هذا ما شاء الله محلاه. خياتي اللي مازالت ما اشتركتش في القناة تشترك وتفعل الجرس، هكذا يوصلك كل ما هو جديد. اما المشتركات الغاليات خياتي ما تبخلوش عليا بال like، وما تبخلوش عليا عفوا بالتعليقات، فضلا وليس امرا. نروحوا لهذا الموديل ما شاء الله. شوفوا لي هذا تاني القفطان روعه. شوفوا الأناقة الألوان وأناقة التصميم، كل ما هو جزائري جميل حقا. وتحيا بنات بلادي، شوفوا كيفاه مستورين، الله يسترنا دائما ويستر بلادنا ويستر وليداتنا. موديلات روعة. شوف هذا تاني قفطان الجوهرة بالدخيلة من داخل، شوف الألوان، ألوان ما شاء الله، موديلات روعة. موديلات ما شاء الله والوان زاهية. زيد نفكركم خياتي اللي ما اشتركتش بالقناة تشترك وتفعل لي الجرس، هكذا يوصلك كل ما هو جديد. اما مشتركاتي الغاليات دعموني بال like خياتي فضلا وليس امرا، وبتعليقاتكم ماكم خاسرين والو، وهذا تشجيع منكم. شوفوا لي هذا الموديل تاني في القفطان روعه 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 ما شاء الله على القفاطن. والله روعه. محلاهم ايادي بنات بلادي، يعطيكم الصحة، la finition ما شاء الله. كما قلت لكم خياتي هادو الموديلات تاع القفطان يصلحوا المناسبات الخفاف، عندك شوفه، عندك مهيبة، عندك ختانه، ربي يدوم الافراح ان شاء الله علينا وعليكم. هادو ما يصلحوا القعدات الخفاف هكا. كاين نساء وكاين بنات ما شاء الله ما يحبوش التغنجيق بزاف، يحبوا ال simple، يحبوا الحاجة الخفيفة. هادو الموديلات تاع قفاطن هام simple، حلوين مستورين ما شاء الله عليهم، وموديلات مختلفة. شوفوا تاني هذا الموديل تاني قفطان simple ولكن ما شاء الله. خياتي أنا نترككم على خير وفي فيديو إن شاء الله آخر، ومع السلامة.